يظهر لي المرة هذه عولت من الفريب. تابعوا معايا لاخر الفيديو شوفوا شنو قضيت. باهي، باش نبداو، خديت بلازير وعطيوني رايكم. شو طويلة ومستورة à 2 دينار 500. البلازير هذه في ال tissu وجديدة راهو. هذه الأولى، هذه الثانية. هذه ال tissu نتاعها كيما القمرية الخشينة كي متاع شو تاع ربيع والا فصل الصيف اللي في الليل هذيك كي تبرد. ومستورة plus blazer ولا مش بلازير، فيها فاز تنجم كي تعمل تثنيها هيكي، عرفتها؟ à 2 دينار 500، 2500. هي هذه الثانية. اللي عجبني فيهم انه les blazers كي لقيتهم وما كنتش ناوية اني باش نمشي للفريبو باش نشري، لقيتهم مستورين. انا اللي نحبهم هكايا طوال، شو ب les boutons bien sûr. هذه الثالثة، شو ب les boutons dorés. Bien sûr مستورة زاده. شو قلت لكم عولت ولا ما قلت لكمش؟ قلت لكم راني ظهر لي عولت من الفريب. هيا محلية راهي مع لبستها. انا راني نقيس لكم تويكا من مع لبسه عادية. Même هذا زاد ال pull من الفريب هذا خشين شوية نتاع كفاس تربيع هكايا، وتلبس فوقها جاكيت ولا بلازير وكل. 2500، 2500. علاش نقول لكم 2500؟ قال لك تاخو هي القطعة ب3000، تاخو قطعتين يوليو ب2500. So انا نجمع قطعتين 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 تولي القطعة ب2500. هذه البلازير خامسة. Bien sûr مستورة. السوم كيفهم كل من نصبة، نصبة واحدة راه فما واحدة كهو مش من نصبة مع هايك راهي ها زلت يعني ماشي محليها مزالت. دي قطك الخامسة. وهذا يا شيء اما ناقصين juste يلزمني نحددهم وكا نحددهم ونعلقهم. شو باهي توا هذه هي كجاكيت طويلة، عرفتوا؟ شوف demi-manche هكا وفيها من تالي هذه هي ال petite ceinture هذيا pour garder la taille. شوف انا عجبتني هذه، مش نفس نصبه. هذه 3 دينار والله ب3000. عجبتني هكايا لبس محليها وعليها هكا، شفت ما مكمشه برشا هيك. فمش تنجم شكون تلبسها روب راهو هيك يعني تقفل هنا. Bien sûr ما نلبسهاش روب هيك محلاها. شوفها même حتى مع اللبسه هذه طلعت كتبدا حاجة تحطها في بلاصتها تطلع مزيانه. هذه نعرفش قداش، 7 ولا 8 je pense. باهي وال pull هذايا 1000، 3000. هذا استغفر الله، هذايا 3000. شو noir بال dentelle. قلت لكم هذايا 3 دينار. هاك شفتوا bon état déjà مش ملبوسه بغا مازال بال ticket. المهم en bon état. بالنسبة لهذيا جاكيت يعني مش ب7 ولا 8، هذيا قلت لكم يعني السابعة ولا هي الثامنة من اللي خديتهم. يعني نتعداو ال pull اللي بعده. هذايا كالدفدوفه حنين، وهذايا ال papillon daim. شو شفتوها؟ هذيا 2000 هكا. حسوا انا راهو قلت لكم راني عول. وهذايا ال pull هوا burgundy كيما la mode اللي طالعه جديده. حسيلو محلاها. لهنا في اللوطه شو محلاها، شفتوها كيفاش ال bande هكا مسنطره مكبوسه. هذيا 2000، صدقني يا ربي هذيا 2000. وهذه جاكيت عجبتني على الاخر، هذه دينار، اي بدينار. هذه نص بلوطه كي حاسيلو افرز شري قد ما تحب، اللي ما يلبسش يلبس. مزيانه كيا ولا حتى نص طلع عليها، اما لا pull طويل يد طويله. هاوكا اللي لابس عليه يلبس، الفقير يلبس، المتوسط يلبس، اللي عنده يلبس واللي ما عندوش يلبس. اخر حاجه، مش اخر حاجه، مازلت حاجة باش نوريها لكم. خديت هذوما زوز voiles جدد، الواحد على 500 en bon état زاده. والله برشا هما، من خديت كان زوز هكا. شوف كلها هكيكا فما oui هذايا cher، هذا collant cher وذاك الكولون عادي. دوما يفهمون البنات. شوفوا شنو شريت. ذاك الكعبة على 500. دفدوفة شفتوها؟ دينار، والله دينار. شفتكم قلت لكم الزوالي يلبس واللي ما عندوش يلبس واللي لبس عليه يلبس. والله بدينار عندي علاش باش نكذب. شو وقدي شو قدي حلي حسيلو. هذه شنو شريت؟ وشريت كتايب هكايا متاع Word Hand متاع الكلمات المتقاطعة ب2000 فرنك هكا. شريت هذوما وشريت هذو وروحت فرحانة، واللي ما كنتش programmée اني باش نمشي للفريب اصلا. والحمد لله يا ربي لك الحمد والشكر. وان شاء الله عجبكم الفريب، واعطوني رايكم على القطعات وش قولكم في الاسوام. bye bye، نتقابلوا ان شاء الله يا ربي في فيديو جديد.